بعتقد انه هي بتفوز بابشع قصة قصيتها بحياتي، بس مبسوط بحالك، ما في شعر بالحياة. تقوم بترفعهم لورا وتطلع من البيت، وبعدين بتبين محترم قد ما كنت ازعل، يعني قد ما توسخنت بالحياة بتبقى هيك مبين cute ولذيذ. عم جرب لكم فوائد القصة بس يعني مشان تقبلوها معي. بعدين الخبر الحلو بهذا الموضوع كلياته انه بيكونوا طولوا من هون لموازين المغرب. بوعدكم اني ما حاطلع بهالشكل البشع اللي عندي. حيكون كل شيء مرتب على قد. بعدين في غنية حصرية حتتغنى بس بالمغرب بموازين، ما بدي صورها هيك. الله ياخده اللي نصحني، حكي لك هيك. ما بعرف. خلينا نتفق على شغله، حبه صار لها شهرين بالوجه، امر مش يعني مش منطقي بس بصير، بس حبه على الاذن يعني بي على ما يعني جديدة كثير هي. يمكن عن جد لما انا رحت بخشت اذني وحطيت الحلقة الله عاقبني هلا وطلع لي حبه بدالها قد ما دعت علي امي. في شيء غلط عم بيصير بحياتي، هي مش الطف فترة اخرس انت.